اول وحده رح تجيب نمله هي الربحانه. نمله؟ ايه نمله، والخسرانه رح تخدم الربحانه لمده اسبوع تشتغل شغل البيت. بيت. جاهزين؟ جاهزين. يلا. انا اجيت على مول قريب من البيت لاني عندي خطه كثير حلوه. واخيرا لقيتك. شوفوا العدسه مشان اشوف النمله. ماكو، هاي عدسه. خطتي طلعت فاشله، بس عندي خطه ثانيه. نمله، والله نمله. هاي لقيت نمله، خلينا نروح عند جيفارا. جيفارا قال بده نمله. طيب انا يعني بربكن طلعوا المكان قديش كبير، انا منين بدي اجيب نمل؟ منين؟ ليكو شو جبت معي؟ جبت سكر، والنمل بيحب السكر. تمام، رح احطه بشي مكان واستنى النمل لحتى يجي.